السايكو اناليسيس، لان هو كان مدرس فرويد، ومن بعديه فرويد كان مدرس يونغ، وده كان تطور اصلا محاوله فهمنا لروحنا تزامن تماما مع وجود الكاميرا. فاللينك ده مهم ليه؟ لان في المودرن وورلد اللي هو من بدايه القرن 19 احنا عشان نقدر نفهم احنا مين تزامن مع وجود الكاميرا، ووجود الكاميرا هو ما هي الى محاوله لتثبيت الواقع اللي حوالينا عشان نقدر يبقى عندنا رؤيه لمفهوم لهويتنا. فاللي حصل ان جون مارتن شاركو خد الكاميرا في المستشفى بتاعته، والمستشفى دي كانت it was a mental asylum. وانا عايزه هقول لكم حاجه brief history of mental asylums. mental asylums في بدايه القرن ده كانت لسه بتبتدي ان يبقى في حاجه اسمها مستشفى للامراض النفسيه. قبل كده ما كانش في كده، كان في ناس مجرمين، كان في ناس خارجين عن القانون، لكن ما كانش في madness، ما كانش في جنون. حقيقي الجنون ابتدى حصل لما المودرن مان ديسايدد ان هو لازم يبقى فيه نورمال واب نورمال، لما هي ديسايدد انه لازم عايز يكنترول الماسز عشان يقدر يبقى اللي عنده باور يوصل لمراتب اعلى. اللي حصل ان بعد البليج او الطاعون اللي حصل في اوروبا، المستشفيات اللي كانت موجوده فضت، فكان في احتياج رهيب جدا ان احنا نملأ الانستتيوشن دي. الانستتيوشن دي كانت فاضيه، ما نقدرش نملاها بس بمجرمين. فحصل the invention of madness. What is normal and what is abnormal. عملوا المنتل اسايلمز وحطوا فيها اي حد تجربته او اداؤه مش شبه بقيه الناس، وقرروا ان يبقى في حاجه اسمها madness. وده كان حقيقي رفض لاي شيء هم مش قادرين يفهموه. اي اكشن او اي طريقه حياه كانت غير مفهومه للناس دي في الوقت ده كانت بتتحط تحت التايتل اوف madness. And this is the reason why they were so interested ان هم يحبسوا الناس اللي مش ماشيين بالقوانين عشان يقدروا يفهموا الجزء اللي هم رافضينه جواهم، فقالوا عليهم مجانين وحطوهم في مستشفى. جون مارتن شاركو عمل حاجه بقى يعني اوحش من كده، ان هو اخترع، ده جون مارتن شاركو اخترع مرض نفسي اسمه هيستيريا. المرض النفسي اللي اسمه هيستيريا ده بيزيكلي كان مينلي مرتبط بالمرأة. ومن هنا برضو نقدر نقول ان ابتدت مع بدايه القرن 19 رؤيه الرجل المهيمنه على مفهوم المنظومه كلها، على مفهوم المجتمع. لان هو لما حط الست اللي هي مش ماشيه بالمسطره زي ما هو عايز، حطها في مستشفى مجانين وقرر يقول عليها مجنونه. هو في الحقيقه كان بيرفض تماما الirrational، هو عايز يراشنالايز. ودي ده كان السنشري بتاع الساينس. He wanted to rationalize everything. كان عايز يعمل sense from everything. This is science. Science ruled, and when science ruled, the feminine was totally castrated actually. فجو مارتن شاركو اهتم جدا باختراع الكاميرا ده، وابتدى يستخدمه على الحالات بتاعته اللي في المستشفى. الستات اللي كانت بتخش المستشفى دي اللي بيسموهم هيستيريكس، وهيستيريا جايه من الاصل الاغريقي لكلمه روم which is الرحم، وهو مرض disorder مش موجود بس هو اخترعه. وكان الستات دي اللي بيخشوا المستشفى كانوا هما اللي مثلا عندهم رأي بيقولوه، عندهم سكشواليتي بيعبروا عنها، ولما بيتكبتوا طبعا كان بيحصل لهم فيتس، وكان بيحصل لهم حالات من الانهيارات العصبي، لان هم كانوا مرفوضين بشكل حقيقي. لو الست ذكيه، لو الست اوبن، هي كده مجنونه وبتتبعت على مستشفى المجانين. وفي الحقيقه فعلا مع الكبت كان بيجي لهم حالات من الفيتس والشيكينج والكاتاتونيا. This is the Salpêtrière، دي المستشفى. وده شاركو as a scientist كان موهوم جدا بانه يفهم الحالات بتاعت الستات اللي جايه له دي. هو عايز he wants to understand how the psyche operates، وعايز يفهم ازاي مخنا شغال، ازاي النيرفس سيستم بتاعنا بيشتغل. فابتدى يصور
الهيستيريكس بتوعه، البنات اللي هم موجودين في المستشفى. واللي حصل ان هي the thing is in at this point science and arts melted together, they welded, they became something one and the same. وشاركوه بقى مش مفهوم هو دكتور ولا هو ارتست. والصور اللي اتصورت في المستشفى دي في الوقت ده تحولت الى يعني ريفرنس رهيب جدا لرؤيه المراه لروحها ورؤيه الرجل للمراه لحد يومنا هذا يعني. فشاركوه دي سلسله من الصور للمرضى بتوعه. هو كان اكشلي بيعمل ايه؟ كان بيعمل لهم هيبنوسيس، وبعد ما يعمل لهم هيبنوسيس كان بينديوس يعني زي ما يكون بيزوج الحاله دي عشان يقدر يعمل لها بوز ويبص عليها ويصورها. فهو في الحقيقه ما كانش بيعالج، هو كان بيضخم المرض عشان يقدر يصوره. This is very important to understand لان مع بدايه القرن ده اتشكلت حاجات كتير جدا، اتشكلت السايكولوجي اوف ذا ريست اوف ذا سنتشري اللي هي عامه كانت ليها علاقه بفرويد اللي هو تلميذه، اللي هي تقريبا دمرت الفكر في اوروبا لحد ما فاقوا وعرفوا ان يعني فرويد كان عنده مشاكل. فدي الصور انا عايزاكم تبصوا عليها كويس وفكروا كده انتوا حاسين ايه وانتوا بتبصوا عليها. ده شاركو كان عنده حاجه اسمها تيوزداي مورنينجز، كان بيعزم صحابه الدكاتره ويجيب البنات دي يعمل لها هيبنوسيس ويخليهم زي يعملوا برفورمانس كده. لو انتوا بصيتوا كويس على الصور دي مش هتبقوا يعني لو انا قلت لكم ان الصور دي في واحد ارتست عاملها كنت هتحسوا ان ممكن جدا. It actually defined the way we visualize art and what is artistic. الصور مؤلمة وفي نفس الوقت مثيرة جدا فكريا وفيها شيء exciting وفي نفس الوقت مرعب. These are the images and this is exactly what we are still looking for when taking photographs. ولحد النهارده مفيش حاجه بتتصور اكتر من ان احنا بنصور ستات او بنرسم ستات او يعني ميل. صحيح ما بنعملش افلام عنهم بس basically we're all the time trying to pinpoint what is the feminine and put it in the most weirdest and freakiest of ways عشان نقدر نراشنالايز عدم فهمنا للإيراشنال، مش للفيمينين، للإيراشنال، للغير منطقي، الغير منطقي اللي احنا مش الفكر الذكوري مش قادر يستوعبه فهو بيرفضه. أوجستين اللي هي دي كانت المريضة المفضلة عند شاركو. أوجستين تحولت من إنها بنت تينيجر عندها حالة نفسية لكأنها الممثلة الأولى لشاركو. كانت أحسن واحدة بتبرفورم هيستيريا. وذا ثينج إز هنا الخط ما بين المرض والبرفورمانس تاه تماما. What is real and what is not real. It became a realm كده بره الواقع تماما. It became conceptual. ده اللي انا عايزه اقوله ان ده تحول الى شيء كونسبشن مش شيء واقعي. والكونسبشن بقى واقعي يعني هو اخترع الحاله والحاله بقت بجد بقت حاصله مع انها اصلا ملهاش وجود في الواقع ولما عمل كده بقى ده الواقع بتاعها. اوجستين وصلت ان بيجي لها حالات 156 فيت في اليوم وبيجي لها حاجه اسمها كاتاتونيك ستيت ويرباي ان جسمها كله بيتشنج وبتبقى في حالات تشنج شبه افلام الرعب لما بيبقى الست بوزست بالديمن. وده ليه علاقه جدا بالصور دي لان في السينما في الهورر فيلمز عامه يعني 90% من الافلام الرعب هتلاقوا ان الشخص البوزست الشخص اللي هو ملبوس هي واحده ست تاني لان برضه اتس اباوت ذا irrational ان الستات هم اللي ممكن يروحوا للحته الويرد اللي هم المجانين يعني. ف ده بدا من اللحظه دي. اوجستين سابت سالبرتري بعد حوالي 3-4 سنين من وجودها فيه
والانترستنج جدا انها مشت من المستشفى، هربت من المستشفى لابسه راجل. يعني الميتافور قوي جدا ان هي خروجها من المكان ده كان مش هيحصل الا وهي in disguise of a man. كان لازم تخرج، كان لازم تembrace الماسكولين، تembrace it عشان ده يبقى الاسكيب بتاعها. واختفت وانتهت، بس فضلت في تاريخ وفي ذاكره البشريه لحد اللحظه دي. وبعد ما مشيت اوجستين، فرويد ساب شاركو برضو لانه حس ان شاركو اتجنن، وابتدى الموضوع يخش في ابعد ما هو كان ليه علاقه بالمرض، بقى ليه علاقه بالاكتر انه فنان او انه مخرج او انه he became an artist and he forgot all about the science. He fabricated the science. هكلمكم دلوقتي على السيلف بورتريتس، واللي هتشوفوه دلوقتي هي بورتريتس لمصوره اسمها فرانشيسكا وودمان. فرانشيسكا وودمان مصوره كانت ماتت عندها 22 سنه منتحره سنه 1986. واللي هتشوفوه دلوقتي very strangely enough is resembling اللي انا لسه موريه لكم في المستشفى بتاعت السالفتري. دي فرانشيسكا وودمان. فرانشيسكا وودمان كانت موهوبة جدا وذكية جدا. ايه؟ كانت موهوبة جدا وذكية جدا، ولأنها موهوبة جدا وذكية جدا كانت فاشلة جدا في علاقاتها بالرجالة، وما كانتش قادرة تلاقي حد يفهمها، وكان عندها نوع من الاكتئاب المستمر لأنها في حالة رفض تماما، مرفوضة ورافضة للواقع اللي حواليها. فرانشيسكا وودمان كانت بتصور نفسها دايما في بيوت مهجورة، وكانت بتصور كل صورها تقريبا سيلف بورتريتس، long exposure, ghost like, black and white. She's always alone, almost all the time. وفي الحقيقة فرانشيسكا وودمان كانت بتدور على روحها، وبتدور على روحها جوه الفوتوغرافز بتاعتها، واللي احنا بنشوفه في الفوتوغرافز بتاعتها حاجه ملهاش علاقه باي حاجه غير السبكونشس بتاعها، عقلها الباطن. ده كانت طريقتها الوحيده اللي هي تقدر اصلا تستمر بيها في الحياه. الايمجز دي ما جاتش من قعدت تفكر في تكنيكلي هتصور الصوره دي ازاي. الايمجز دي جت ستريت من السبكونشس. وانا لما بركز على الفيمينين مش عشان انا فيمينست، انا بركز على الفيمينين لان this is the part اللي ناقص عامه في التركيبه عندنا كلنا ستات ورجاله، ان الشيء الانستنكتيف قوي الirrational احنا عاملين له بلوك، وبالتالي كل حاجه سيمتريكال ومظبوطه وما فيهاش روح بشكل ما. ف if you somehow understand what is your feminine is not the crazy part, it's not the hysterical part. Your feminine is what comes straight from your subconscious, which is unlike anything else. عقلك الباطن اللي جواك مش شبه اي حد تاني، فاذا انت ما كنتش قادر تخش جواه وتشوف، تعمل الصوره جوه قبل ما تعملها بره، تقدر تشوفها in your dreams or in your imagination من غير ما تشوف حاجه بره فتعجبك فتصورها. هو ده اللي بيخلي الفوتوغرافر مختلف، هو ده اللي بيخليه سنين بيموت وبعديها بسنين بيفضل معروف. ففرانشيسكا وودمان كانت دايما بتصور نفسها لوحدها، وهاردلي كنت تشوف وشها، يعني مزنوقه وسط حاجات وفيري بليرد. ودي كان سمة يعني عندها انها she always moves when she's taking a photograph. عشان كده معظم السيلف بورتريتس بتاعتها هي سيلف بورتريتس كانها شبح، لان هي في الحقيقه مش قادره تبين بوينت هير ايدنتيتي في وسط المجتمع اللي هي كانت عايشه فيه. طبعا وجود المرايه واضح ان هو يعني ازف هي بتحاول تعدي من العالم ده للعالم اللي بعده، وده ريفرنس انترستنج جدا لان ليه علاقه بأليس through the looking glass، وان انت to go to the other world which is the subconscious.
دي برضو صورة she's imitating Alice. وطبعا دي سيلف اكسبلاناتري جدا، ودي يمكن من اواخر صورها، وهي هنا it's a crucifixion، وهي على طول بعديها مفيش she committed suicide. Sally Mann is a more contemporary photographer، وزي فرانشيسكا وودمان she was very controversial، لأن الطريقة اللي بتصور بيها في contemporary times بتصور بحاجة اسمها silver plate photography which is a very old kind of photography but she still uses it till this day. And صورها haunting جدا، وهي بتصور her family دايما، وخصوصا في آخر collection بتاعها which was very controversial لأن اتهمت إن ده child abuse actually، وإن هي بتستخدم عيالها عشان تعمل صور actually ضد، يعني معرفش عندهم مشاكل معايا. صورها haunting جدا برضو واثريل، وكأنهم في parallel reality، ورغم ان she's taking pictures of her kids في شيء كئيب، وكأن الكيدز شايلين البردن بتاع الادلتس. and this is what is conceptual photography. ان انت لما هتصور بنت تينيجر واقفه ماسكه سيجاره بالكومبوزيشن شكله عامل كده، it's all blurred in the background. We do not know what is happening in the background. She is in focus. She's holding the cigarette, and الglance بتاعتها says so much more than what a child would say. This is the concept of the photo. It's not about just taking a photo of a pretty girl. This is what is conceptual photography. مش بس اني اعمل واحد طاير في الهواء او ان انا اعمل حاجه abstract. Conceptual photography is when what's inside of you becomes manifest through you to the image. ان انا مش هبص عليك واشوفك زي ما اي حد تاني هيبص عليك ويشوفك. ان انا لما هبص هشوف حاجه تانيه، لان انا always I'm in touch with my subconscious, with how I'm seeing things through السكيما بتاعتي. والسكيما دي هي عباره عن كل تجاربي، كل حاجه اهلي علموها لي، كل حاجه المجتمع فرضها عليا، عامله زي الجريد كده. عارفين لما بنطبخ بيبقى في شفاط كده، الشفاط ده بيسحب كل الزيوت وكل وات ايفر از كامينج اوت اوف ذا كوكينج، والبتاع ده بعد مثلا شهر بيبقى وسخ جدا، لو ما خدتوش ما غسلته خلاص ما فيش حاجه هتبقى ابزورب. السكيما بتاعتنا عامله زي كده بالظبط. احنا عندنا الجريد دي جوه دماغنا بتلم بقى ايه كل اللي اهلنا قالوا لنا، والمجتمع قالوا لنا، واللي احنا خايفين منه، واللي احنا مش خايفين منه، واللي احنا عايزينه، واللي احنا مش عايزينه، كل الحاجات. ففي الحقيقه انت كل ما انت بتبص من خلال البتاعه دي وهي مليانه زيت كده ومشبره، انت مش شايف كويس. فالطريقه الوحيده ان انت تقدر تشوف كويس من خلالها ان انت لازم you have to clean this up. and to clean this up that means ان انت you have to go through a self catharsis. you have to understand الداينامكس بتاعتكم هي ايه. عشان تقدر تعبر عن نفسك لازم تعرف نفسك، هي بيزك يعني. مش بس لازم تعرف الكاميرا بتشتغل ازاي، انت لازم تعرف انت مين عشان تقدر تاخد صوره. anyways نكمل سالي مان. ورغم ان سالي مان بتصور عيالها في مزرعه جميله وعيالها جمال، انما هي الصور كئيبه جدا، وزي ما تكون هي عارفه ان نهايه ده كله هو الموت. فهي بتحاول تكابتشر اللحظه اللي موجوده دلوقتي، ولكن احساسها بنهايته هو الاحساس اللي عامه سائد على تصوير سالي مان. بيخلينا come to almost the end of الtalk بتاعتي، ان relationship ما بين photography, immortality and death. في الحقيقة to sum it up يعني عشان to boil it down، الاسنس بتاعت الأزمة هي أزمة وجودية بشكل بحت، هي عدم قدرتنا على استيعاب ان احنا في يوم من ما هننتهي، وان احنا في يوم من ما هنموت وكل شيء بينتهي.
الفوتوغرافي هي محاولة للخلود بشكل ما، ومحاولة لأن أنت تخلق يعني ديسكورس مع الموت. إن how can you understand it, how can you fathom it, and if you don't understand it, every picture you're taking هي في الحقيقة it's a fight against death. It's a fight for immortality because you want to survive, you want to stay. أنت عايز تفضل موجود، ولكن أنت مش هتفضل موجود أبدا. يعني لو أنت مش عارف أنت مين، يوم ما تموت الفوتوز بتاعتك، الفوتوغرافي بتاعتك هتموت معاك. إنما لو أنت حقيقي you are delving into your subconscious and you understand أنت خايف من إيه وقادر تبص للموت ده في عينه وأنت بتاخد كل صورة، فأنت هتاخد صور مختلفة. You would put أنا ما أقدرش أقول لك ABC 1 2 3 conceptual photography is conceptual. You have to have a concept, you have to have a vision. لازم يبقى عندك رؤية. ما عندكش رؤية من غير ما تبقى مغمض عينك كده وعندك رؤية، مش بس إن أنت معجب بالأشياء اللي حواليك وبتحاول تعمل صورة شكلها حلو. فهي في الحقيقة إذا أنت ما كنتش في محاكاة يومية طول الوقت بشكل مستمر مع نفسك، فأنت عمرك ما هتبقى فوتوغرافر في الحقيقة عنده identity. بس. Thank you.